اهو جو ذولي. ها دوري. لك الباس، اقعد اقعد اسولف لكم سالفة، بس مو تقولون. لا ما اقول. انت سرك بقهوه. انا والله ما اقول. سرك بفيسبوك. اسولف لكم سالفة. وقفيت هناك روح لسه حصل له 1000 دينار، والله هضيمه. عمو والله ما عندنا فوتو، ما يطلع من البيت. الله يعطيك، الله يعطيك. الله يعطيك. الله يغسلك. اكيد هذا برنامج الصدمة، راح اطش من ورا، راح اراويهم الغيرة مالتي. ها عم خيرك؟ بيك خير تدل عمي، شو تريد؟ ايش قد؟ كيف؟ عمي بيك هاي 10 20 هاي 30، تدلل عمي، بيك خير تدلل. تحتاج بعد شيء؟ والله شيلك ملابس خدمتك انا عمي، ايش تحتاج؟ انا خادم، بعد ما تشيل حبيبي. الله وينك يا حسين؟ اطلعي يا حسين، يا حسين، شو طلع قبل هذا؟ الله حياك بدون حساب. لا لا حسين، لا طلعت كاميرات وهذا طلع قبل. اقول لك، اقول لك، اقول لك، انت مو ويا آلاء حسين؟ لا آلاء حسين. هذا مو برنامج الصدمة انتم؟ يا صدمة. يابا هاي تطلع كاميرات شي. عم اعطينا 30. تعال عم، والله ما المسواق عمي، ما المسواق عمي. اراويهم الغيرة مالتي. يا ذيك عند انوار طلع له 30. طبعا هذا برنامج الصدمة، وتطلع لا آلاء حسين.